السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت نوجد معكم نشارك معكم وصفه تاع الزيتون، طاجين تاع الزيتون يجي بزاف بنين كيما تاع العراس. تبعوا معايا الوصفة. هنايا جبت cocotte-minute، درت فيها شوية تاع الزيت مع مغرف تاع الدهان. لا عندكم السمن ديروا السمن، c'est encore mieux. ومن بعد ديروا les morceaux تاعكم تاع اللحم ولا تاع الدجاج. كيما انا هنايا درت حق deux personnes، زعما درت كان عندي morceau تاع اللحم la viande، درتها مع cuisse تاع poulet. وانتم على حساب عدد الافراد، تبغوا ديروا دجاجه complète، تبغوا ديروا deux cuisses، تبغوا كيما تبغوا. المهم قلوا هذاك اللحم تاعكم معايا في الزيت، يليق اللحم تاعكم ولا الدجاج يطلق مليح في الزيت. نقصوا له النار باش ما يحرق لكمش، يليق يطلق كاع ديك البنه تاعه في هذاك الزيت. قالوه غاية، ومن بعد ديروا له غير شوية ملح. bon الزيتون على بالكم بلي الزيتون toujours يجي شوية مالح، donc ما تكثروش الملح في البديه، ديروا غير شوية. ومن بعد مع التالي كي يطيب الا شفتوه ناقص ملح زيدوا له شوية وصاي. ومن بعد هنايا جبت حبه بصله عشيتها غاية، soit هاشوها soit رابوها. ومهم اللي قصت اشا مليح مليح، زعما ما تخلوهمش هكاك هيا. وزيدوها مع هذيك اللحم تاعكم تاني، هذيك البصله اللي تتقلى تاني مليح مع هذاك اللحم. وزيدوا معاهم عود تاع قرفه. انا درت عود صغير قلت لكم parce que ما غاديش ندير بزاف زيتون وسما. المهم ديروا عود قرفه يعطي البنه في الزيتون. ومن بعد les épices هنا غادي نديرو سكنجبير والكركم وفلفل كحل. هذا ما ندير انايا. تبغوا تزيدوا الرند تنجموا ديروا الرند، بصح ما تكثروش بزاف parce que يطلق لكم مرارة كون تكثروا بزاف. ومع الزيتون الا كان شوية مر صافي المرقه تاعكم تجيكم مرة. الا تعرفوا الرند تاعكم ماشي مر، ماشي قديم ولا، ديروا غير ماشي morceau. انا ما نديرش كاع الرند، غير فلفل كحل، ملح والكركم، شوية شوية شوية. قلوهم شوية ومن بعد مرقوا. التمريقه هنايا على حساب قد ما تغطوا اللحم تاعكم. هدا ما كان، ما تكثروش بزاف المرقه باش ما تجيكمش موز غاريت ايا. وديروا غير قد ما تغطوا الاخر poulet تاعكم ولا. ومن بعد زدت هنايا سنينه تاع الثوم. الثوم كاين اللي يديرها كاين ما يديرش، بصح مهم يجي بنين، يمد بنه شابه. وهنايا خلو كي تغلي القدرة تاعكم بلعوا عليها la cocotte وخلوها حتى ونقصوا لها النار حتى يطيب اللحم تاعكم. وهنا الزيتون تاعي كنت درته في الماء ودرت له زوج مغارف تاع فرينه ومغرف تاع السكر وتبيتيه فيهم اذا عندك الوقت. لا ما عندكش الوقت ديريه الصباح وخليه حتى العشية تبغي ديري الزيتون تاعك. de préférence تبيتيه في الماء والفرينه، يقلع كاع المرارة تاعه بلا ما تغليه بلا والو. اسمع غير هاد الخطوة، انا من بكري ماما دير كيما هكا، دير له الفرينة والسكر وتبيته، الغدوه تشله مليح مليح وطيب به، يجي الزيتون تاعها ما نحكي لكمش. هنايا شوفوا اللحم تاع صاي طاب، عادك طاب لي بزيادة بالخوف قلعته. ومن بعد هنايا غادي نرمي الزيتون تاعي طيب. هي الا كان اللحم تاعكم مازال ما طابش normalement تخلوه شوية، قد ما يطيب شوية اللحم تاعكم نص طياب قيسوا معاه الزيتون باش يزيد يكمل طياب معاه. انا كي حليت لقيت هذا اللحم déjà طاب لي، قلعته وقصت هنا الزيتون تاعي. شوفوا انا quantité مانيش دايرة بزاف، وعاودت بلعت عليه غير واحد 10 minutes ولا قد ما يطيب لي الزيتون. voilà شوفوا كيفاش جا، يجي بزاف بنين، يجي علامة. donc نتوما كاين اللي يبغي يصفي المرقه تاعه نجمو تصفوها، يقلع كاع ديك ما يبغيش البصل وكاع يبغوا مرقه صافية نجمو تصفوها. انا ما نصفيهاش، انا تعلمت كيما هكا ما نصفوهاش وتجي شابه، وهي انا تعجبني كيما هكا. وهذه هي الوصفة. هنايا تبغوا من بعد الدجاج تاعكم تبغوا تحمروه في ال four ولا تقلوه وصاي. وحنا في الجزائر هنايا هكا في دارنا وكاع كاع partout في وهران وكاع ناكلو هكا بالفريت، يجي علامة. ماشي تجربوا الوصفة. ما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire، abonnez، تبارطاجوا la vidéo مع صحاباتكم ولا حباباتكم. و à la prochaine fois ان شاء الله. سلام، صحة فطوركم.